في الكروشيات. غالبا صلاح غيوليو عنده مداخل في وجهه. ولكن طلع الرجولة كيدافع عن الرهائن. والله يهديك وليدي، راه الرهائن اللي خاصهم يدافعوا عليه. السيد راه ملي بدات المقابلة هو كياكل. المهم كياكل ماكله صحية. اش من صحيه؟ راه هو اللي ضحيه. كيقول لك بنادم ملي كيدير الفلوس كيولي محترم، وهو دار الفلوس ولا محتقر. محتقر سياسي. وراه الكلاخ اللي فيك اللي قياسي. قياسي قياسي، غالبا المعلم يكون médium. وراه من نهار تسلطت عليا التا انا اللي وليت médium. ايوا المعلم médium حال. شفت هادو واقفين، شكون طاح؟ على هاد الخبطه اللي سمعت ما يكون على ال système ديال البنكه اللي طاح. باش طاح؟ طاح بالمسلمين وليدي. نسعى الله السلامات. ال système ديال البنكه راه داير بحال لاستيك ديال السروال، حتى كطلع فيه هو كيطيح. والله ما نسحب بالله شي هزه ارضيه، هو راه هزو وخبطو مع الارضيه. قول لي المعلم دابا واش ال système هو البورصة؟ البورصة طرصه صاحبي، وسكتنا وحيد منك هادشي ديال العملة والمعاملة، ونقص شوية من هادشي ديال ال devise، وكون عمله صعبة وعرف وقتاش تصرف. وقتاش المعلم؟ ملي يكون الدولار طالع. فين طالع؟ وراه انت اللي بديتي كطلع ليا في راسي بهاد الاسئلة ديالك. ودابا المعلم انا لا طلعت لك في راسك، وغالبا الدولار غيكون هابط. شفت العواقب تاع النحسه، ها الكلاخ بدا كيبان. ماما انت غنسالي. هذا وليدي ما غيسالي وتا غيساليو مع باك. السلام بابا مسالي. واش مسالي؟ مسالي لي جد. وعنده الجهده. وانت اش عندك؟ انا عندي الزهر اللي باقي عايش. يلا انا تحركت، ما تسنينيش العشاء. سير حنيني، العشاء اللي غتاكل عند هادو ما دايرهش انا بحالو في الدار. عانوض. ياك. يلا اخويا زيد كمل. يلا.